مساء الخير عليكم. اهلا بكل مهندسين وفنيين المحمول، كل متابعين قناتنا برحب بيكم. معلش اتاخرت عليكم في الفيديو ده. بحب دايما اجيب لكم الحاجه اللي بتبقى صعبه ومش موجوده. النهارده معانا سوفت وير موبايل انفينكس X627. حبيت اشارك الفيديو ده معاكم خليكم تشوفوا الفيديو، تشوفوا السوفت وير هيتعمل خلال بالظبط اقل من 3 دقايق. البرنامج اللي معانا سهل، مش محتاج اي مكسر. البرنامج اهو هو مفيهوش شغل كتير وسهل التعامل معاه. في واجهة البرنامج بندوس على الترس ده السيتنج، بنختار الفلاشه اللي هنشتغل بيها، وهسيبها لكم في الوصف اهي. بنعمل كونفير، بدوس على ستارت. انا لسه لغايه دلوقتي موصلتش الموبايل. البرنامج بيعمل فيريفيكشن الاول للفلاشه، يكشف عليها يشوف هتنفع او لا. بعد كده اول ما يديني علامه تشغيل اوصل الموبايل. شرط اساسي اكون شايل كابل البطاريه. بعد كده اول حاجه بعملها بوصل كابل الجهاز. ده بعد ما بيعمل تشيك على الفلاشه الاول ويخلص. بعد كده اول حاجه بعملها ان انا بوصل الكابل اهو بالظبط كده زي ما انتم شايفين، يجيب العلامه الحمراء بتاعت ستوب. بوصل كابل الموبايل، بعد كده بوصل كابل البطاريه. بيبتدي الجهاز كده بيتعمل له سوفت وير. ان شاء الله في الفيديو ده برضه هسيب لك البرنامج المستخدم ده والفلاشه بتاعت السوفت وير في الوصف. لو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تشترك في القناه، ولو انت من متابعينا ما تنساش تعمل لايك. لو في اي اسئله عندك ممكن تسيبها لنا في الكومنت واحنا ان شاء الله هنجاوبها. بالظبط السوفت وير الفلاشه دي هتاخد حوالي 2.5 دقيقة. كده خلصت السوفت وير بتاع الجهاز. الفلاشه دي الفيرجن بتاعها 182. المعالج بتاعها زي ما انت شايف قدامك MT6761. ده سمارت 3 بلس X627. البرنامج طبعا زي ما انا وضحت قبل كده، البرنامج مش هيحتاج معاك بوكس ولا جوجل، تشتغل على طول على الجهاز السوفت وير. البرنامج خالي من اي فيروسات. انا حبيت ان انا اشارك الفيديو معاكم دلوقتي. السوفت وير بيتعمل قصادك، انا مش هوقف الفيديو شغال لغايه ما اخلص السوفت وير. وما تنسوش برضه زي ما قلت لكم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس وتتابعوا اعجاب الفيديو لو عجبك. الفلاشه اللي هتستخدمها هسيبها لك في الوصف، والبرنامج برضه هسيبها لك في الوصف. اهم حاجه الكابل اللي هتعمل فيه سوفت وير يبقى كابل نضيف عشان ما يفصلش معاك. زي ما انت شايف سرعه التحويل اهو. كده الجهاز خلص سوفت وير. بفصل الكابل، بفصل برضه البطارية مرة تانية. بعد كده بوصل البطارية عادي وشغل الجهاز ويشتغل معاك على طول. لو عندك أي سؤال قولنا في الكومنتات، وما تنساش علينا باللايك والشير. كان معاكم بهاء فتحي من قناة اورنج موبايل.
الموبايل بتاعنا اشتغل تمام زي ما انتم شايفين الصوت بتاع التشغيل. ومع السلامة.